سلام البنات، معكم هاجر من قناه هاجر دانس لايف. كنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. اليوم كيف وعدتكم قلت لكم غادي ندير لكم واحد لا فيديو فيها كيفاش صبغت شعري من مارون فونسي ولا ميال. كيف كتشوفوا في لا فيديو ما كيبانش مزيان، مي بون غادي نحاول نوريه لكم. غنحاول نقرب واحد البوله حدايا، مي غادي نصوروا لكم البنات باش تشوفوا لا ديفيرونس انتر مي شوفو افون و لي شوفو ديالي دابا. فريمون البنات، هاد التجربه اللي جربت، هاد الميلونج اللي درت زوين زوين بزاف البنات. غادي تجربوه وغادي تردوا عليا ان شاء الله. و هاد الميلونج البنات كي قلت لكم كيصلح البنات اللي صابغين شعرهم بالمارون فونسي، ماشي صابغين شعرهم بالكحل. انا كنقولها راه ما غاديش يخرج البنات اللي صابغين شعرهم بالكحل، غيخرج البنات اللي صابغين شعرهم بالمارون فونسي وباغيين يديروا شعرهم بالميال. دوكو البنات، انايا خديت واحد لو ميلونج ديال الصبيغ. انا غادي نوريكم الصبيغ اللي خديت هاد لا مارك هادي. ها هي كيف كتشوفوا البنات، نتوما راه خاويين ديجا اوتيليزيتهم وصبغت البنات حتى على لي زيكستونسيون. المهم خديت هاد البنات، هاد لا كولوراسيون. خديت 8.1 بلون كلير سوندري. بلون كلير سوندري البنات، و خلطتها مع 5.0 شاتان كلير. شاتان كلير البنات غادي تاخدو غير نص ديال هذا، نص ديال الصباغه، ماشي صباغه كامله البنات. شاتان كلير نص ديال الصباغه. وهذا البنات بلون كلير سوندري غادي تاخدو صباغه كامله، غادي تيليزيو صباغه كامله. هاد جوج البنات، هاد جوج صبايغ غادي تميلونجيوهم مع هذا لوكسيدون 30%. هذا البنات غادي ديروا فيه قرعه ونص، قرعه ونص من القراعي الصغار. انا ما عندناش دوك القراعي الصغار، ما لقيتهمش، دوكو خديت هذا فيه 500 مليلتر. غادي تاخدو تخليو فيها غير ربع البنات. كيف كتشوفوا غادي تاخدو كاع هاد لا بارتي هادي وغادي تخليو غير ربع اللي ما غاديش تاخدوه. المهم البنات كتخلطوا هاد الميلونج، كتخلطوه مزيان البنات وكتابليكيو على الشعر. ولكن المشكله البنات اللي كنوقعوا فيه هو اننا كيخرج لينا ديما لا غاسين مفتوحه بزاف على لا لونغور، وهذا هو غلط حنا تنديروه ملي كنكونوا كنصبغوا. وكاينين نيت دي كوافوز كيديروا لا ميم شوز، كيديروا نفس الغلط، رغم انهم زعما هذه خدمتهم ما خصهمش يغلطوا بحال هذا الشيء. المهم البنات، حنا ديما عندنا، حنا اصلا لا غاسين ديال الراس ديالنا تتكون سخونه، دوكو دغيا كتخرج فيها لا كولور. من الاحسن البنات نخدموا لا لونغور، نفرقوا الشعر البنات ونخدموا لا لونغور هي الاولى، نخدموا من هنا للتحت ديال الشعر ونخليو لا غاسين هي الاخرى. هاد الميلونج البنات غادي تخليوه من 30 دقيقه حتى ل 45 دقيقه، سا ديبون البنات اللون اللي بغيتو تحصلوا عليه. ومنين تكونوا كتابليكيو البنات لا كولوراسيون، ضروري من المشطه تدخلوها في الشعر وديروا هاد الطريقه هكا، تحكوا الشعر باش الزغبه تخدم مزيان، يدخل فيها هذاك البرودوي. منين غادي تساليو الشعر كامل البنات وغادي تبقى لكم لا غاسين البنات غادي تخليوها كي قلت لكم هي الاخرى حتى تقرب يسالي الوقت ب10 دقائق، حتى يقرب البنات يسالي الوقت ديال الصباغه. المده اللي غتخليو فيها الصباغه ب10 دقائق، عاد تابليكيو الصباغه 30 دقيقه البنات. غادي تابليكيو الصباغه 10 دقائق قبل على لي غاسين. 45 دقيقه البنات غادي تابليكيو الصباغه على لي غاسين ب10 دقائق قبل كي قلت لكم. والبنات بالنسبه للبنات حنا ضروري تيطراو دي ديفو عندنا في الشعر، ضروري هاد لابارتي هادي تيطرا فيها شي مشكل، كتشهب لينا بزاف ولا كنقيسوا شي بلاصه وكتخرج لينا شهبه. المهم البنات اللي غادي تخرج لهم، اللي غيشوفوا انها خرجت لهم هاد لابارتي شهبه بزاف، غادي نعطيكم واحد الحل البنات اللي زوين بزاف بزاف بزاف. غادي تاخذوا البنات داك النص ديال الصباغه اللي بقى، نص ديال الصباغه اللي بقى البنات اللي قلنا شاطان كلير، داك النص ديال الصباغه ديالها غناخذوا منها الربع وغادي نديروه في ان بول، وغادي نزيدوا عليه 2 معالق ديال الشامبون باش كنغسلوا شعرنا، وجوج بوشونات البنات، 2 بوشونات ديال لوكسيدون 30%.
غادي تزيدوا على هذاك الخليط اللي قلت لكم، غتميلونجيو مزيان وغادي تابليكيوه على لا غاسين البنات، وتحكوا الشعر مزيان البنات، تحكوا مزيان مزيان مزيان، وتخليوه 5 دقائق البنات، وغادي تغسلوا شعركم وغادي تشوفوا كيفاش غادي يولي اللون بحال الفوق بحال التحت. انا هادشي راه طرا ليا البنات البارح حيت صبغت راسي، ديكو قصت لاغاسين ديالي، قصتها بالشعر ديالي حيت نسيتو جمعتو هنايا، وخرجت ليا البنات هنا شهبه بزاف، واحد الليموني خرج ليا البنات. وانا نوض وانا درت هاد الميلونج البنات اللي قلت لكم، وعاودت به هاد لابارتي هادي، حكيته مزيان على شعري 5 دقائق كي قلت لكم، وغسلت شعري وعطاتني لا كولور اللي انا باغا. وميم لي زيكستونسيون كي قلت لكم البنات حتى هما خرج فيهم اللون، هذاك اللون اللي بغيت. انا غادي نخلي لكم البنات التصويره ديال شعري قبل ومن بعد باش تشوفوا لا ديفيرونس كيفاش دايره. انا كان عندي مارون تري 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 فونسي البنات، وخرج ليا دابا واحد لو ميل زوين، غزال البنات، غزال بزاف. كنتمنى البنات تجربوا هاد الميلونج اللي قلت لكم وتردوا عليا، وجيسبر تحترموا القواعد البنات ديال الصباغه اللي قلت لكم. ونخليكم على خير، ونتلاقاو في فيديو جديد. وما تنساوش البنات تخليو لي جيم وتشتركوا في القناه ديالي باش يوصلكم كاع الجديد. وان شاء الله الفيديو الجاي غنهضر على واحد لاباري اللي دايره ضجه في لي ريزو سوسيو. ونخليكم على خير، وتنتمنى يعجبوكم لي فيديو اللي كنحط لكم. غرو بيزو لي في، على بروشين فوا.